بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. أهلا بكم في حلقة جديدة من قعدة عرب، ولازلنا في الحديث عن ليه القرآن معجزة. كلمنا المرة اللي فاتت عن الإعجاز العلمي. اليوم إن شاء الله نتحدث عن الإعجاز الغيبي. يعني إيه الإعجاز الغيبي يا جماعة؟ الغيب يعني ما غاب عن الإنسان، إما أن يكون هذا الغائب في الماضي أو في المستقبل. القرآن الكريم تحدث عن أشياء من هذا النوع كثيرة، وهذا يثبت بما لا يدع مجالا للشك أنه من عند الله سبحانه وتعالى. إزاي؟ يعني مثلا عندما يقول الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. طبعا غلبت الروم في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، وحزن المسلمون لذلك. ليه حزنوا يا جماعة؟ لأن الرومان كانوا أهل كتاب، فهم أقرب للمسلمين، أقرب للإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم، يعني يسهل إيمانهم بالنبي صلى الله عليه وسلم عن الفرس اللي هم كانوا وثنيين. فلما غلبوا حزن المسلمون لذلك حزنا شديدا. فجاءت هذه البشارة النبوية، البشارة القرآنية في كتاب الله سبحانه وتعالى، بأن الروم سوف تنتصر في بضع سنين، يعني حدد المدة كمان. طبعا البضع يعني من 3 ل 9 سنين. طبعا يعني كان الرومان هزموا هزيمة ماحقة، الفرس اكتسحوهم زي ما بيقولوا، وخلاص الكل متوقع أن إمبراطورية الروم تنتهي، حتى إن الكفار سخروا من النبي صلى الله عليه وسلم عندما نزلت هذه الآيات، وتحداهم أبو بكر الصديق بأن هذا سوف يتحقق. فبالفعل تحقق هذا الأمر، وانتصر الروم بعد ذلك على الفرس. طبعا يعني لو كان الرسول صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله كاذبا، إيه اللي يدخله في بشارة مثل هذه؟ يعني ليه يدخل نفسه في حاجة مش ضامن انها تتحقق؟ بل بالعكس، الواقع كان بيؤكد حدوث العكس، ومع ذلك تحققت بشارة القرآن الكريم. طبعا كلمة في أدنى الأرض كمان فيها إعجاز مستقل، لأن ثبت يعني جغرافيا أن أخفض منطقة على سطح الأرض هي منطقة البحر الميت اللي تمت فيها هذه المعركة التي انتصر فيها الفرس على الروم. غلبت الروم في أدنى الأرض. طبعا يعني المفسرون في العهد القديم ما كانوش يعرفوا يعني ايه في أدنى الأرض، ففسروها بمعنى في أقرب الأرض، يعني أقرب أرض إلى شبه الجزيرة العربية. لكن كلمة أدنى بتحتمل أكثر من معنى، وهذا من عطاء القرآن الكريم، إنه ممكن يفهمه ناس في عصر ما بمعنى معين، ويستمر عطاء القرآن لما بعد ذلك، وده أيضا من إعجاز القرآن الكريم. طيب، أيضا القرآن أخبر بأن أبا لهب سوف يموت كافرا، كما نعلم كلنا حافظين: تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب. فالقرآن قال إن سيصلى نارا ذات لهب، يعني هيموت على الكفر. كان ممكن أبو لهب ببساطة شديدة يقول لنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، حتى يقولها بلسانه، فبالتالي يعني يبطل القرآن كله ويبطل دين الإسلام، ومع ذلك لم ينطقها ومات على الكفر كما أخبر القرآن الكريم. فإزاي الرسول صلى الله عليه وسلم يدخل نفسه يعني في شيء مش ضمنه؟ لأن كثير من صناديد الكفر كانوا بيأسلموا، يعني كان ممكن ربنا يشرح صدورهم للإيمان، زي سيدنا عمر بن الخطاب وغيره. فكون أن أبو لهب يموت على الكفر فهذا أيضا من الإعجاز الغيبي في القرآن الكريم. أيضا الله عز وجل أخبر بهزيمة المشركين في بدر. كان المسلمين مستضعفين وأذلاء، ونزلت سورة القمر في ظل ضعف شديد للمسلمين، ومع ذلك قال الله سبحانه وتعالى في هذه السورة الكريمة: أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر. فسيدنا عمر رضي الله عنه بيقول: لما نزلت هذه الآيات قلت أي جمع؟ يعني معقولة يقصد المشركون هيهزموا هذه الهزيمة؟ فلما دخل المسلمون في معركة بدر
إذا بالرسول صلى الله عليه وسلم يتلو هذه الآيات. فسيدنا عمر قال: فعلمت حينها تأويلها، عرف تأويل هذه الآية أنها كانت تعني هؤلاء المشركين وأنهم سوف يهزمون في غزوة بدر. فالقرآن أيضا بشر بهزيمتهم، وهذا من الإعجاز الغيبي في القرآن الكريم. أيضا القرآن بشر بدخول المسلمين المسجد الحرام: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. وتم ذلك في عمرة القضاء في العام 7 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، ودخل المسلمون واعتمروا كما ذكر الله سبحانه وتعالى. فكيف عرف الرسول صلى الله عليه وسلم ذلك؟ طبعا لو ده ما كانش حصل كان هيتهم الرسول صلى الله عليه وسلم بالكذب، لكنه كان صادقا فيما بلغ عن ربه سبحانه وتعالى. أيضا الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيتخذ الحراس من الصحابة، يعني بيأخذ بالأسباب، وكان بيعين الحراس على بابه، حتى نزل قوله سبحانه وتعالى: والله يعصمك من الناس. والله يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. فأخرج الرسول صلى الله عليه وسلم رأسه من بيته وقال: انصرفوا أيها الناس فقد عصمني ربي. وتمت محاولات لاغتيال النبي صلى الله عليه وسلم بعد هذه الآية، ولكن عصمه الله سبحانه وتعالى، زي الشاة المسمومة اللي أهدتها له إحدى اليهوديات فنجاه الله سبحانه وتعالى من شرها. صحيح أنه مات بعد كده بعد سنين عندما حان أجله بهذه الشاة، لكن في حينها لم يحدث له شيء إلا إذا يعني وقت ما حان أجله لما بلغ 63 سنة صلى الله عليه وسلم، لكن عصمه الله سبحانه وتعالى من الموت. أيضا تمت محاولة أخرى بعد هذه الآية الكريمة، لما كان النبي صلى الله عليه وسلم معلق سيفه بكل أمان ونايم تحت ظل شجرة، خلاص عارف أن ربنا عز وجل قال له يعصمك، يعني يعصمك. فجاء أعرابي وأمسك بالسيف وقال للرسول صلى الله عليه وسلم: يا محمد من يعصمك مني؟ فقال: الله. فسقط السيف من يده فعصمه الله سبحانه وتعالى. ولذلك في باحثة بلجيكية أسلمت لما قرأت سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلمت هذه الأحداث، قالت: إذا كان محمد صلى الله عليه وسلم كاذبا فيستطيع أن يكذب على الناس كلهم، لكن هيكذب على حساب حياته الشخصية، طبعا ممكن يموت، لكنه كان واثقا من وعد ربه. فهذا أيضا من إعجاز القرآن الغيبي، من إعجاز القرآن الغيبي. أيضا القرآن تحدى العرب في آيات كثيرة كما نعلم بأن يأتوا بمثله، وقال: فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. وبالفعل لم يأتي أحد بمثل القرآن الكريم، وهذا إعجاز أيضا من الإعجاز الغيبي. القرآن تحدث عما سوف يفعله المنافقون، يعني في غزوة تبوك النبي صلى الله عليه وسلم هو لسه رايح الغزوة، قال الله سبحانه وتعالى له: وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم. وسيحلفون، لسه يحلفون، سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم، لما تبقوا ترجعوا، لسه ما حصلش حاجة، لسه غيبية. إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس. كان ممكن المنافقون دول ما يعتذروش، أو ممكن يعتذروا وما يحلفوش، لكنهم اعتذروا وحلفوا كما أخبر الله سبحانه وتعالى. فأخبر الله عز وجل عن حال هؤلاء المنافقين، وجاء الأمر كما أخبر سبحانه وتعالى. أيضا الله عز وجل في سورة الفتح بشر بفتح خيبر أو صلح الحديبية على قولين من أقوال العلماء، كما قال الله سبحانه وتعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها. فتم هذا الفتح كما أخبر الله سبحانه وتعالى. أيضا الله عز وجل أخبر في سورة النور أن الإسلام سينتشر في ربوع الأرض، وأن هؤلاء المستضعفين من الصحابة سوف يمكن الله عز وجل لهم في الأرض. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. فتم الأمر كما أخبر سبحانه وتعالى. طبعا هناك أحاديث كثيرة أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم تبشر بانتشار الإسلام، وتم ذلك كما أخبر الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. طيب، دي كلها أشياء مستقبلية. طب ماذا عن الغيب الماضي؟ الغيب الماضي، طبعا القرآن الكريم زي ما احنا عارفين تحدث عن أقوام كثيرين، قوم نوح، قوم إبراهيم، وقوم لوط وغير ذلك.
طبعا القرآن يتقاطع مع التوراة والإنجيل أو يتشابه في كثير من هذه القصص، لأن احنا عارفين أن هذه الكتب كان أصلها أنها نزلت على أنبياء، على سيدنا موسى وعلى سيدنا عيسى، ولكن القرآن تحدث عن بعض الأقوام لم ترد هذه الأقوام أو هؤلاء الأقوام في التوراة ولا في الإنجيل، زي عاد وثمود. ولذلك ظل المستشرقون يعني يقولوا ده أساطير، القرآن كان بيجيب أساطير عن عاد وثمود، ما نعرفش مين عاد وثمود دول، إلى أن ثبت في عام 1990 باحث اسمه نيكولاس كلاب اكتشف منطقة الأحقاف بالكامل اللي موجودة، اللي هي يعني يرجح بنسبة كبيرة ليست بنسبة 100% أنها قوم عاد. حتى إن ناسا، وكالة ناسا، ساعدته في هذا الأمر وكشفت عن عيون للماء وأرض، ويعني أثبتت أن كان أصل هذه المنطقة أرض زراعية كما أخبر الله سبحانه وتعالى: تتركون فيما هنا آمنين في جنات وعيون، زي ما ورد في القرآن بالضبط. فهذا أيضا من الحديث الغيبي الماضي في القرآن الكريم. وطبعا الرسول صلى الله عليه وسلم زي ما احنا عارفين كان أمي، وفي مكة كان كلها مشركين، ما كانش فيها يهود ونصارى كتير زي المدينة. وكمان حتى الكتب المقدسة لم تترجم في هذا العصر، كانت كلها يعني لم تكن مترجمة إلى اللغة العربية، فكيف عرف النبي صلى الله عليه وسلم أخبار هؤلاء الأقوام كلهم؟ ولذلك القرآن يقول: ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا. لو كانوا يعلموها كانوا ممكن يقولوا لا أنت بتقول كده ليه؟ طب ما احنا عارفين الكلام ده وسمعناه. لكن ما كنت تعلمها أنت ولا قومك، ولم يكذب أحد الرسول صلى الله عليه وسلم في ذلك. فهذا كله من الحديث الغيبي. أيضا القرآن الكريم كان دقيقا عندما تحدث عن لقب حاكم مصر. يعني في قصة سيدنا موسى سمى حاكم مصر فرعون، في قصة سيدنا يوسف سمى حاكم مصر الملك، وقال الملك ائتوني به. ليه؟ لأن سيدنا يوسف عليه السلام ثبت بعد ذلك بقى بالدراسات التاريخية إنه كان غالبا في عهد الهكسوس، أو على أرجح الأقوال في كل الأحوال يعني إنه قبل الأسرة التي بدأت تسمي حاكم مصر بالفرعون، كانوا بيسموه بالملك. فهذا من الدقة الشديدة للقرآن الكريم في تسمية اسم حاكم مصر. فكيف عرف النبي صلى الله عليه وسلم ذلك؟ وأصلا اللغة الهيروغليفية لم يعني تترجم أو لم تفك شفرتها إلا في العصر الحديث على يد شامبليون. فطبعا يعني لم يكن أحد يقرأ بهذه اللغة، وكانت مجهولة بالنسبة للعالم. فكيف عرف النبي صلى الله عليه وسلم هذا الأمر إلا إذا كان وحيا من الله سبحانه وتعالى؟ نختم بشيء أخير، وهو سر بناء الأهرامات. طبعا نحن نعلم أن بناء الأهرامات ده شيء عجيب جدا. إزاي الفرعوني القديم أو المصري القديم رفع يعني أثقال بوزن أطنان إلى هذه المسافة العالية وبناه؟ طبعا بقى ظهرت نظريات كثيرة إن كان عندهم يعني روافع بطريقة معينة وغير ذلك، إلى أن جاء ده آخر بحث في هذا الأمر، باحث اسمه فرنسي اسمه دافيدو فيتس. عمل نظرية، قال إيه؟ لقى إن الحجارة في سفح الهرم غير منتظمة. يعني إيه غير منتظمة؟ يعني تلاقي حجارة كبيرة، حجارة صغيرة شوية ومكسرة وغير ذلك. فقال لا، يبقى ديت فعلا حجارة من الجرانيت، يعني إن الفراعنة أو المصري القديم شقها من الجبال وبناه. لكن لقى الحجارة اللي فوق منتظمة، يعني لو جبت شعرة زي ما هو بيقول وحطيتها ما بين الحجارة والأخرى مفيش مجال أصلا، كلها مصبوبة جنب بعضها. فقال طب ما جايز يكون أصل هذه الحجارة من الخرسانة، يعني مش من الجرانيت، يعني مش طوب أصلا، مش من الجبال، مش مشقوق من الجبال. أكيد اللي فوق ده ممكن يكون خرسانة، يبقى عشان يسهل بناؤه بدل ما نشيل طوب بهذه الأحجام الكبيرة إلى أعلى، إحنا هنعمل خرسانة من الطين والماء ومواد أخرى. وطبعا أضافوا عليها أشياء حولتها بقت شكلها شبه الجرانيت. هو افترض كده، فقعد يعمل بحوث بالمجهر الإلكتروني على الهرم، فاكتشف بالفعل ان في نسبة ماء كبيرة في هذه الحجارة العلوية، وآثار بتثبت ان كان في يعني آثار خرسانة، ان هي مبنية فعلا بشكل خرسانة، مش انها حجارة مشقوقة من الجبال واتنقلت الى الاعلى، بل بالعكس انها مصبوبة زي البيوت، خرسانة من الطين والماء وغير ذلك. فعشان يدعم هذه النظرية عمل ايه؟
طبق الخطوات دي فعمل حجر شبه الهرم بالظبط. يعني طبق نفس الخطوات بالطريقة الخرسانية ديت فعمل حجر شبه الايه، شبه الاحجار الاهرام بالظبط. ويعني اللي يشوفه يقول ان هو جرانيت، يعني شبه الجرانيت بالظبط. حتى اللي يعني يضعه تحت المجهر العادي مش المجهر الالكتروني، المجهر الالكتروني اكثر دقة، ممكن يقول ان هو حجر جيري عادي او جرانيتي عادي. وليتأكد اكثر وليطمئن قلبه الى صدق هذه النظرية، ارسل هذه الحجارة الى معملين في فرنسا بيستخدموا المجهر العادي مش المجهر الالكتروني. فقالوا لا، ده الادله بتثبت ان ده حجر عادي يعني من الجرانيت. فاظهر هذه النظريه للعالم، وطبعا هي يعني اكثر النظريات رواجا. طبعا هو مش امر محسوم الى الان للامانه العلميه، لكن هي اخر نظريه توصل اليها الدارسون في بناء الاهرامات. ان الاهرامات بنيت بهذه الطريقه. السفح بتاع الهرم ده سهل، يعني مسافات قصيره، فكانوا بيصبوا الأحجار بيشقوها من الجبال ويعملوها. أما الأحجار العلوية اللي مرتفعة ديت مصبوبة خرسانة. طيب، هل القرآن أشار إلى طريقة بناء الفراعنة بهذا الشكل؟ نعم. قال الله سبحانه وتعالى: فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا. بهذه الطريقة كانت موجودة عند الفراعنة، هو البناء من الطين، البناء من الخرسانة. فيعني هذه إشارة قرآنية ولفتة قرآنية لطيفة تتفق تماما مع آخر ما توصلت إليه الدراسات في بناء الأهرامات والصروح الفرعونية القديمة. طبعا يعني بذلك نكون تحدثنا عن الإعجاز الغيبي في القرآن. لعلنا نتحدث في الحلقة القادمة بإذن الله سبحانه وتعالى عن إعجاز آخر من إعجاز هذا الكتاب الكريم. وأسأل الله سبحانه وتعالى في النهاية أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. وما تنسوش اللايك والشير، ونشوفكم في الحلقة القادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.